إذا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي متابعي موقع من الصوت للبرمجة، في هذا الدرس الجديد المتعلق بمدخل إلى عالم قواعد البيانات، تعريفها وتعريف مكوناتها. ما هي قواعد البيانات في الأصل؟ كيف نجعل قاعدة البيانات تتلقى المعلومات إلى آخره من المعلومات الخاصة بهذا الجانب. إذن في هذا الدرس إن شاء الله سنرى المدخل الأول لعالم قواعد البيانات التي سنشرحها بالتفصيل. إذن ما هي قواعد البيانات؟ قواعد البيانات هي عبارة عن مجموعة من المعطيات الممنهجة والمنظمة. مجموعة من المعطيات. من أين تأتي هذه المعطيات؟ إذن سنأخذ بالتفصيل الآن مجموعة من المعطيات. نأخذ على سبيل المثال شركة أو مدرسة أو مؤسسة أيا كانت، أرادوا مثلا أن ينتجوا برنامجا يحفظون به البيانات المتعلقة مثلا بالعمال، أو على سبيل المثال في مدرسة بيانات متعلقة بالتلاميذ والعمال الموجودين على مستوى المؤسسة، سواء كانت مؤسسة كبيرة أو مؤسسة صغيرة. فيما تتمثل هذه المعطيات؟ إذن الأشخاص الذين يعملون في تلك الشركة، أو نأخذ على سبيل المثال مثال واحد وهو مثال المدرسة. إذن الأشخاص الذين يعملون في هذه المدرسة والتلاميذ الذين يدرسون في هذه المدرسة هم تلاميذ يعني فيزيائيون، يعني شخص فيزيائي، ليس عالم فيزياء وإنما نون فيزيك كما نقول أن هذا الشخص يعني يمثل الشخص ذاته. هذا الشخص يملك معطيات متعلقة بتعريف هذا الشخص للمؤسسة. مثلا عند دخول التلميذ جديد نسجله. التسجيل ماذا سنأخذ من عند هذا التلميذ؟ مثلا معطيات التي نأخذها عن هذا التلميذ، مثلا نأخذ اسم التلميذ، نأخذ مثلا لقب التلميذ، هذه معطيات. إذن تاريخ الميلاد، هذه معطيات. مكان الميلاد، العنوان، الأهل، مثلا أب الولي الشرعي لهذا التلميذ، مثلا اسم الأب، اسم الأم، ولقب الأم، الأمور متعلقة بمثلا فصيلة الدم متعلقة بهذا الولد أو التلميذ. إذن هذه كلها معطيات ممنهجة ومنظمة. كيفية التنظيم؟ كل شيء مثبت عن طريق تواريخ، مثلا تاريخ الميلاد مثلا مثبت بالتاريخ الذي ازداد فيه هذا الولد. إذن هي عبارة عن مجموعة من المعطيات الممنهجة والمنظمة. هذه البيانات التي نأخذها عن التلميذ مثلا، أو عن الأستاذ مثلا، أو عن موظف في تسيير المدرسة، مثلا كان مدير أو مقتصد أو أي شيء. المهم هؤلاء الأشخاص قلنا لديهم معطيات من أسمائهم وألقابهم وتواريخ ميلادهم إلى آخره. إذن أو تاريخ التسجيل في المؤسسة، تاريخ مثلا التوظيف إلى آخره. إذن هذه عبارة عن معطيات. هذه المعطيات نريد إدخالها في الحاسوب، يعني نريد إدخالها في الحاسوب. كيف ندخلها؟ نستطيع مثلا كتابتها في ملفات متعلقة بالوورد أو الإكسل، إدخالها عن طريق الوورد والإكسل. مثلا نصنع جدول نكتب فيه جميع الطلبة أو جميع الموظفين، أو نكتب البيانات المتعلقة بهم، ولكن هذه الأمور ليست مثلا محمية. هذه الملفات التي نعمل بها والبرامج التي نعمل بها ليست محمية أولا، وليست مثلا فيها الأوبشنز، يعني الإعدادات التي تمكننا من
من الولوج إلى أو البحث مثلا عن أي تلميذ كان أو موظف كان. لذلك هناك محركات تسمى بمحركات قواعد البيانات التي من خلالها ندخل هذه البيانات. إذن هذه هي الطريقة، محركات قواعد البيانات التي ننصبها على الحاسوب الذي به ويندوز مثلا، ونقوم بإدخال هذه المعلومات للمحرك قواعد البيانات اللي هو عبارة عن برنامج كذلك، ونقول له أن يحفظ هذه البيانات في ملف أو عدة ملفات خاصة بالمعطيات. كل ملف ممثل فيما يعرف في قاعدة البيانات بالجداول. الجداول سنراها فيما بعد. ما معنى الجداول؟ لدينا الجداول، ثم لدينا السجلات يعني مضمونة داخل الجدول. الجدول يضم سجلات. السجل ماذا يضم؟ يضم حقول. إذن المعطيات أين نجدها؟ نجدها عبارة عن حقول. كما يمكن لنا أن نجملها على أنها طريقة تخزين موحدة للبيانات، يعني أي بيانات موجودة داخل هذه المدرسة أو المؤسسة نجملها في بيانات موحدة. مثلا بيانات مثلا في الجدول نكتب مثلا في الحقل الذي يضم تاريخ الميلاد، سنأخذ جميع تواريخ الميلاد المتعلقة بجميع الموظفين والتلاميذ الموجودين داخل هذه المؤسسة. إذن الحقل اسمه تاريخ ميلاد ويضم جميع تواريخ الميلاد المتعلقة بالأشخاص الموجودين داخل هذه المؤسسة. إذن هذه هي طريقة تخزين البيانات الموحدة، حيث يمكننا استعمال برامج تمكننا من الوصول إلى البيانات مباشرة. كيف ذلك؟ نحن قاعدة البيانات نريد أن نقيم عليها بعض العمليات، مثلا كيفية إدخال البيانات إلى قاعدة البيانات بحد ذاتها. هناك طريقة مباشرة وهي عن طريق الدخول إلى برنامج محرك قاعدة البيانات، هو يعني الأصلي هو، ونقوم بكتابة البيانات، أو الاتصال عن طريق برامج يصنعها أشخاص أو مؤسسات. هي برامج تسيير، مثلا تسيير نقاط التلاميذ تحتوي هذه وتسجيلاتهم و يعني تسيير مدرسة مثلا، برنامج تسيير مدرسة فيه جميع الميزات المتخصصة في المدرسة، والمعطيات الموجودة في تلك المدرسة موجودة في ذلك البرنامج الذي بدوره هو همزة وصل بين المستخدم لهذا البرنامج وقاعدة البيانات. لأن قواعد البيانات كما قلنا هي في حد ذاتها مسيرة من طرف برامج مبرمجة من طرف الشركات المنتجة لمحركات قواعد البيانات. الشركات المنتجة لمحركات قواعد البيانات هي كثيرة جدا. الأشهر هي شركة مايكروسوفت، الشركة المنتجة لأنظمة الحواسيب، هذه الشركة أنتجت لنا عدة محركات لقواعد البيانات. نذكر على سبيل المثال الأكسس الذي يعتبر برنامج في حد ذاته لإنتاج برامج وإنتاج قواعد البيانات. ولدينا كذلك العملاق والضخم والذي سيكون محور دروسنا إن شاء الله، وهو SQL Server الذي هو محرك قواعد البيانات القوي والآمن الذي يستعمله
كبرى الشركات، والذي يستعمل خواص الولوج إلى البرامج أو إلى قواعد البيانات الموحدة، يعني قاعدة بيانات لبرامج متعددة واحدة، وندخل إليها عن طريق السيرفر، يعني عن طريق الشبكات، يعني الشبكات. مثلا لدينا الخاصية الذي يعتمد عليها هذا البرنامج أو محرك قواعد البيانات هو SQL Server، هو عبارة عن الخادم يعني السيرفر، والكلاينت يعني الزبائن أو الزبون، يعني السيرفر زبون يلج إلى السيرفر ببرنامجه، النسخة الموجودة على الكلاينت يلج بها إلى قاعدة البيانات الموجودة على السيرفر، وهذه قاعدة البيانات واحدة والبرامج متعددة من عدة نقاط عن طريق الكلاينت، والتي ندخل إليها عن طريق الأدرس IP الموجودة على السيرفر، وعن طريق كذلك اللوجين، يعني اسم المستخدم والباس الموجود داخل البرنامج، والذي يمكن في كل مرة أي كلاينت يجب أن يدخل بمعرف خاص به. يستطيع الأدمن المكلف بتسيير هذا البرنامج أن يضيف عدة يوزرات كلما كان اليوزر يستعمل هذا أو هذه قاعدة البيانات الخاصة. مثلا قاعدة بيانات خاصة مثلا بموقع، أو مثلا موقع التواصل الاجتماعي، أو كل مستخدم لديه معرف خاص به، سواء رقم الهاتف الخاص به أو إيميل الخاص به، وكذلك لديه كلمة سر موجودة فيه. مثلا البنوك العالمية التي تستعمل مثلا النتلر مثلا، أو البيزا، أو المشهور بايبال، كذلك استعمل قواعد البيانات. إذن هذه قاعدة البيانات أو محركات قواعد البيانات، هذا هو المفهوم الخاص بها. ولقد عرفنا كلمات جديدة في قواعد البيانات، وهي الجداول والسجلات والحقول، والتي سنأخذها بالتفصيل بعد هذا الفاصل إن شاء الله. إذن الجداول والسجلات والحقول. إذن الجداول، ما هي الجداول؟ العنصر الأساسي في قاعدة البيانات هو الجدول. الجدول هو تجمع منطقي للمعلومات التي تكون في نفس المجال. تجمع منطقي للمعلومات التي تكون في نفس المجال، حيث أن الجدول الذي نرسمه في أي مكان، مثلا في الوورد لما نعمل جدول، مما يتكون الجدول؟ يتكون من أعمدة وأسطر. السطر يضم معلومات، والعمود يضم معلومات، وتقابل السطر مع العمود يضم معلومة، يعني كما يقال كومين، يعني موحدة بين السطر والعمود. إذن هذا هو المثال. العنصر الأساسي في قاعدة البيانات هو الجدول، حيث يتألف الجدول من أعمدة وأسطر، يضع كل سطر سجل وكل عمود بحق، يعني التقاء السطر مع العمود يعطينا حقل، وكل العمود هو عبارة عن سجل. أتمنى أن تكون فكرة قد وصلتكم. يعني السطر كامل يعتبر هو سجل، والتقاء السطر مع العمود الذي يضم الحقول، الذي يضم معلومات أخرى هي الحقول. إذن في التقاطع هناك معلومة تدعى بالحقل، وبالتالي فإن السجل مكون من عدة حقول. السجل مكون من عدة حقول. يعني السجل ما هو؟ السجل هو الذي يقف عنده مؤشر قاعدة البيانات،
والحقل هو تقاطع السجل الحالي مع العمود الحالي، حيث يمكننا دائما تحرير قاعدة البيانات عند السجل الحالي وفي الحقل الحالي. يعني السجل يضم عدة حقول. البوينتر الذي الخاص بقاعدة البيانات يذهب عند السجل رقم 1. السجل رقم 1 الذي هو السطر في الجدول يعطينا عدة حقول. الآن الشيء المهم في قاعدة البيانات وهو الحقل. ما معنى الحقل؟ en français champ. الحقل هو الذي يأخذ المعلومة، حيث الحقل يكون مميز هذا الحقل يكون مميز بتسمية على حسب المعلومة. مثلا نأخذ الاسم، اسم التلميذ في المدرسة. اسم التلميذ في المدرسة هو عبارة عن معلومة، حقل. بالنسبة للكمبيوتر هذه المعلومة يجب أن تضم مساحة تخزن على القرص الصلب أو على أي سيبور فيزيك، يعني أي مكون من مكونات التخزين في الكمبيوتر. لما يأخذ مساحة يجب أن نحدد تلك المساحة. نحن نعلم أن الملف، يعني في التعريف الخاص بالملفات لفيشي، أن الملف يأخذ من 0 إلى 255 أوكتي، يعني أو بيت، يعني بايت، يعني أوكتي أو بايت، يعني من 0 إلى 255، يعني 256 بايت هو طول الحقل. الحقل أي المعلومة التي سنحجزها في قاعدة البيانات تكون من 0 إلى 256 بايت. يعني مثلا كل بايت نأخذه بحرف. مثلا الاسم لديه من 0 إلى 256 حرف، ولا يوجد اسم به 256 حرف، هذا مستحيل. إذن نأخذ القيمة التقديرية لمعدل الأسماء مثلا الموجودة في المدرسة، أسماء التلاميذ الموجودة في المدرسة، ونأخذ قيمة إحصائية، يعني قيمة متوسطة بين جميع الأسماء. مثلا محمد ميم حاء ميم دال، وميم حاء ميم دال هو 4 حروف، إذن 4 بايت. مثلا عبد القادر عين باء دال ألف لام، عين باء دال 3، ألف لام 5، قاف 6، ألف 7، دال 8، وراء 9. إذن عبد القادر 9، إذن محمد 4، عبد القادر 9. إذن نأخذ نحن القيمة التقديرية اللي هي أكبر قيمة بين الاسمين هي 9. إذن نأخذ القيمة التقديرية مثلا ونضيف 2. لا نعلم، ربما هناك عبد الجبار مثلا أو عبد الغفور أو اسم يتجاوز 9. إذن نضع مثلا 15. الاسم يأخذ حيز مثلا 9 أو 10 بايت، وتبقى 3 بايت أو 4 بايت فارغة، ولكن الحجم داخل قاعدة البيانات أو داخل التخزين هو 15 بايت. إذن هذا ما يعرف بالطول الفيزيائي للحقل. الآن في التعريف لقاعدة البيانات هو الطول الفيزيائي أولا. الشيء المهم الآخر وهو التايب، يعني التايب الخاص بالمعلومة، يعني التايب. هناك عدة التايب. هناك عدة أنواع من المعلومات. لدينا مثلا معلومة الخاصة بالأحرف، وما يعرف بكاركتير، في بعض الأحيان string، في بعض الأحيان كاركتير،
هناك انتجر يعني العدد، هناك نيميريك في بعض محركات البيانات، هناك فلوت يعني الخاصة بالقيم التي تحوي فاصلة مثلا كالأموال مثلا، هناك date، هناك time، هناك date time، هناك عدة أنواع من البيانات، هناك image يعني جراف يعني متعلق بالصور، تخزين الصور في قاعدة البيانات، هناك عدة أنواع. والنوع هذا مهم جدا، لأنه عند كتابة مثلا الاسم نأخذ كاركتر، لا يوجد هناك اسم به رقم، مثلا نلقى عبد القادر 6 في المنطق لا يوجد هناك اسم فيه رقم، ولكن هناك يعني النوع الفانيوميريك يعني المتعلق بأمور أخرى، مثلا بالسلع، مثلا سلع نضع مثلا نوع السلعة A300، هناك حرف وهناك رقم، إذن هناك النوع الخاص بالألفا نيميريك يعني ألفابيتيك نيميريك. هذه هي الأنواع. إذن عرفنا ما هو السجل، عرفنا ما هو السجل، ما هو الحقل، وما هو الجدول. الجدول يأخذ دائما اسم، يعني اسم الجدول، يجب أن نعرف في قاعدة البيانات اسم الجدول، لأن كل جدول مخصص باسم، لا يمكننا أن نقوم بجدولين على حدة، يعني لا يمكننا أن نقوم بعملية إنشاء جدولين يحملان نفس الاسم، هذا مستحيل في قاعدة البيانات. إذن قاعدة البيانات اختلفت بتقدم الوقت، في الأول من شركة بورلاند مثلا، الشركة المتخصصة في إنشاء برامج البرمجة نعم، مثل الدلفي، انشأت محرك قواعد البيانات وهو ديسكتوب داتا موديل. الديسكتوب داتا موديل هو يعني غير متقدم بالمرة، مثلا لا نجد ملف في قاعدة بيانات، ملف قاعدة البيانات الخاص ب بارادوكس مثلا، أو دي باز مثلا، أو كليبر، أو قواعد البيانات البارادوكس لا تنتج لنا ملف موحد لقواعد البيانات، مثلا نجد ملف موحد لقاعدة البيانات وبه الجداول، فهي بارادوكس تنتج لنا جدول، يعني كل جدول على حدة، عكس مثلا الأكسس، عكس مثلا SQL. الأكسس والSQL ينتج لنا جداول مضمونة أو مضمنة داخل ملف واحد لقاعدة البيانات، يعني لا نجد الجداول مبحثرة في ريبرتوار أو مجلد في الكمبيوتر، نجد ملف واحد، وعند فتحه ببرنامج الخاص به مثلا الأكسس أو الSQL سيرفر، فإننا نجد الملف واحد ضامن لجميع الجداول المتعلقة بقاعدة البيانات المنشأة من طرف المستخدم. إذن هذا عن الجداول والسجلات والحقول. إذن هذا مدخل إلى قاعدة البيانات. نلقاكم في الدروس المقبلة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.